رحمة الله على كبارنا وشيوخنا من كبارنا وأهالينا. فعلا الرجل الكبير ما يتعوضش في حكمته وفي مقولته، والنصيحة اللي بيديها لك نصيحة طالعة من القلب وصادقة. رحمة الله على كبارنا وشيوخنا من اللي رحلوا، الكبار اللي تاخد منه الثمرة في الكلام والمعنى في الكلام والأدب والأخلاق. دلوقتي الشباب لا بقي يحترم كبير ولا هو حتى بيحترم الأصغر منه. بقينا جيل كله مليان ومطموس بالمخدرات والشبو والحشيش وما غيره. رحمة الله على كبارنا اللي كنا نقعد معاهم من الجيل اللي احنا احضرناه، كان يعطينا النصيحة، وكان البعض مني يبقى قابل للنصيحة والبعض الآخر مايل لعدم النصيحة. رحمة الله على كبارنا وشيوخنا اللي كانوا لما يقولوا الكلمة تبقى هي الكلمة. أما حاليا لو الإنسان قال كلمة للشباب ولا الغير بيسمع له، مش عشان هو مش مؤهل أو مش موثوق فيه، عشان عدم الاحترام قل والشبو والحشيش زاد. رحمة الله على كبارنا وشيوخنا اللي كانوا يحلوا مشاكل قريتهم ومشاكل مركزهم، وكانوا قبائل وعائلات يفضوا مشاكلهم وتيرانهم، وكانوا الناس بتسمع لهم. رحمة الله على كبارنا وشيوخنا، نترحم عليهم ونقروا لهم الفاتحة. سابونا من الخيرات، وسابونا من الكرم، وسابونا من السيرة العطرة، وسابونا من السيرة الطيبة، وسابونا من الكلام الحلو، وسابونا من الذكرى الجميلة، وسابوني من كل حاجة تتقبلي. رحمة الله على كبارنا، وتجوز لهم الرحمة بقراية الفاتحة ليهم، والله يرحم أمواتنا وأموات المسلمين.